ده بجد اللي معايا دلوقتي حاليا في الشنطه بجد هنا. هسألكوا أسئلة سريعة، لو في إيدكم تدوا جايزة التميز السنة دي لحد هتدوها لمين؟ هديها للأستاذة ياسمين أحمد كامل. يا ولا والله يا ولا. طب والله يا حبيبتي شيماو. طيب لو شيماو بتدي الجايزة هتقول لها إيه؟ هقول لشيماء، هقول شيماو هقول لها والله شكرا يا أستاذة ياسمين، غيرتي لي حياتي، حطيتيني في حتة تانية. تدي لمين من وجهة نظرك؟ اديها الانتصار. اوكي برضو نفس المسلسل، انتوا مش عايزين تخرجوا بره؟ احنا مش هنطلع بره المسلسل. عارفكم انا، ماشي احنا عيله واحده. يلا بينا. ادوات مش ممكن تستغنوا عنها وانتوا رايحين اللوكيشن؟ انا مخدتي والملايه بتاعتي، ده اكيد. تاخدي مخدتك اللوكيشن؟ ايوه طبعا. بجد؟ طب انا هنام فين؟ فيتاميناتي بقى يا عيني عشان اقدر اكمل. طيب وانتوا نازلين عادي مع اصحابكم، ايه الحاجه اللي دايما في الشنطه بتاعتكم؟ محفظتي اكيد، نقط مناخيري. الله عليك والله تفاصيل رهيبه. ايوه ده بجد اللي معايا دلوقتي حاليا في الشنطه بجد هنا. مفيش محفظه بس في نقط مناخير وفي روج. اكتر لون بتحبوه؟ الاحمر والاخضر. لا هي بجد علم فلسطين. ايوه انا فعلا بحب فعلا الاحمر والاخضر فعلا. لو ما كنتيش مخرجه كنت هتبقي ايه؟ ولو ما كنتيش ممثله كنت هتبقي ايه؟ انا حاليا بفكر ابقى ربه اسره. ده شيء حلو. اكيد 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 كنت هعمل البراند بتاعي فاشن براند. طب انت اسمك هتبقي ايه؟ حاجه ليها علاقه بالديكور او حاجه علم النفس، يعني يا ده بحب الاثنين قوي. ديكور في السينما ولا؟ لا ديكور عامه. أوكي. بحب قوي انظم وافرش وكده. اغنيه بتشغلوها وانتم مندمجين او وانتم بتصوروا؟ كان في اغنيه كنت دايما بشغلها لنا وقت المسلسل عشان نخش في المود. حاجات كلها خالد حماد. اكتر كومنت كل حد منكم فاكره واتقال له على حاجه عملها على دور عمله؟ انا اكتر حاجه جات لي عليها كومنت في حياتي الناس بتقول لي شيماو دلوقتي كل حته في الشارع والله. طب وايه رايك بقى، حبه ولا برد يعني؟ اكتر كومنت عجبني، انا ببسط قوي لما حد بيشرح لي المشاهد والمسلسل من اوله لاخره، ببسط قوي يعني، بحس ان هو ما شافش شويه مشاهد سيبريت، لا هو شايف المسلسل فببسط جدا بصراحه. طيب اكتر فنان نفسك تشتغلي معاه؟ نفسي اشتغل مع منى زكي. وانت كمان؟ وانا كمان. اكتر عمل فني بتحبه وانتوا قاعدين في البيت تتفرجوا عليه دايما تعيدوه؟ انا امبارح لسه اتفرج على العار. انا كامل العدد بحبه قوي.